ايد الله شقده وش كبره، لا يمر منا واحد يعايدنا، لا يعزمنا على غدا، لا هاي شنو الفيلم ما تقولوا لي ضحايا ماكو يعني وقيمرات هسه على الاقل. السلام عليكم. وعليكم السلام. عليكم مبارك مبارك. سعيدة ان شاء الله عريس حجي حجي لمن جبته. ها هسه انا عرس ما معرس، سوينا حجي قول ان شاء الله عريس. حتى تدور على عرس ويرد عريس. اقول لك ضياء. قول. ابوي مغلس. على شنو مغلس؟ على امه. امه؟ ايه. ايش بيها امه؟ مو ماتت. الله يرحمها، لا تذكرني فيها. اوه راح يسوي ما لا تبكي لا تبكي لا تبكي. قول. اجانا العيد. ايه. ها؟ ابوي مغلس ما يجيب ضحية. ومنين لنا فلوس؟ شنو منين لنا فلوس؟ منين لنا فلوس؟ حتى نجيب ضحية. انت ما عندك فلوس؟ ما عندي ولا ربع، كلها صرفتها. صرفتها. بس هو مستوى باع السيارة، ليش مغلس؟ كان باع السيارة شنو ناخذهن؟ كان منظمهن بعد. كان شو نسوي هسه؟ ولك هي امه لو مو امه. امه شيء اكيد. يعني ما تكت له حرقه. هي هم صدق احنا قلوبنا محترقه وهو لا كنه. زين شو نسوي؟ سولف لي. هو عنده فليسات. ايه. اخوي ناخذ من كشه لو كلهن. قشه عليه من كلهن. والله يستاهل؟ يستاهل العزيز المرحوم. يلا يلا. يفتح خط. ايه الو، شلونك؟ شو اخبارك؟ اخوي قلت لك على هاي السيارة. اي كون اهم شيء كاملة مواصفات. اها ايه زني فلوسي كاملات. تسمع 150 ورقة عدا ونقدا. اخوي بعد هي ظلت وراك. باكر يمك ان شاء الله، كنيتها بالعيد اتونس بيها. قبل اتونس بيها بالعيد. يلا اخوي هاي هي بعد ترتب امورك وانا ان شاء الله باكر يمك. الله وياك. وشندني ما هو اي قلبي. لا ما خليني يم قلبي، خاف قلبي ياخذهن. ايه هنا مكان امين وعد راسي. خلينا ننام من الباكر على فرج. على كيفك ضياء، على كيفك. العب شوف شلون نايم المسعود. حلو. يلا خلينا نبوك بساعة ونروح للعلوة. ها؟ نروح للعلوة. خير هذه ساعة ندور عليه. لا امشي. كيفك على كيفك من الدولة. شو والله يصلح طابق لفراشي. ها؟ طابق لفراشي. ولا قاطين هذا مو فراشي. روح منا روح منا روح منا. وين ضامن؟ ايوه ليش ما نقعد ونقلل الفلوس؟ انت قاعدة؟ على مود بالعقال يحمسنا حمس. زين هسه شنو هاي؟ عليك ما اخذ. زين ليش ما ندور الجمهور؟ لا شنو؟ خذنا كذا متضامن على ماي عيونه. شوف شوف هذا مو فلوس ترقاعها. لا مو جبن بس طلي واحد. ايش يجيب؟ جبنا 1000 طلي. يلا. ها؟ يلا نقعد يلا. واحنا راح نجيب 1000 طلي شنو؟ لا ايش قد نجيب؟ واحد. لابوه ولامه اثنين. واحد حتى لو ب15 ب20 نشتري. يلا حتى لو نوصله للبيت ويموت عادي. فلوس بيدنا وشي. يلا. يا ابا خبصتني ايش بيك تبغيت؟ لك بعتني كلهن بقى بس هاد، بس تعذر علي السنة. هو وين الشرايه؟ اهل الضحايا من الشرقية. شايف من يجون؟ ايدك تصيح عاشت ايدك، هو هيك اريدك. هي صوت عالي عافية بطل انت. وين الضحايا اهل الشراية ابويا؟ اقول لك شو انت لا حسبت الفلوس ولا قبل حطيتهم في جيبك. تعوف الفلوس. اقول لك شو العلوه فارغة. ايش بيك؟ اسمع اسمع هذا الصوت ما سمعته؟ هاك وين هذا القاه؟ ولا هاي اللي شوي شوي اللي قدام بس. شوي اللي قدام. اي الشغل هذا شو اسمه مالتك ال UPS؟ هذا مال دلالة. يا دلالة انا ابو حسين اطلع عليه. دلال مال بيت انا طالع. امشي حبيبي على هذا الصوت والله. امشي عيون امشي. يلا انا اشوفك. هلا بالشراي اهل الضحايا. السلام عليكم. السلام عليكم. اهلا اهلا وسهلا. تعال اقول لك لا تضل تفكفك بحلقك، لا يضحك علينا، سوي روحك شنو تبع شراي من زمان قديم، يعني كان بالله بيش وش قد وزنه وهذين السوالف، لا يضحك علينا اخذ فليساتنا كلها. اقول لك هنا لا بعران لا عجوله كل شيء ماكو. ابوه بس هذا الصخر شو نسوي له؟ خلينا بس نحاكي نقول له اكو غيره، عندك غير هذا الصخر؟ طلي شيء. اقول لك خالي حبيبي ماكو طريق. انت نايمين لا ظل طلي لا ظل عجل لا ظل بعير، بس هذا الصخر بقى عندي. وشنو نوعيته هذا الصخر؟ بلجيكا اصلي. شنو اسمع اسمع اسنونه حبيبي السنون مالته. شنو تخاطي؟ الصخر من وراك ومن ورا شطارتك. انت ما اشتريته. ولك انت لا تصير ثقيل على كيفك بالعموله. هاك راح الصخر شتبح الحبوب. قلت لي بلجيكي، اذا بلجيكي لمن مشترين؟ نريد عراق احنا. هسه الشيء مال البلجيكي طاح. لا البعد معمور. إيه؟ وهذا هم يعمر الحبوبتك. يلا هاي اذا بكد يجي ادعي بجاه حبوبتي ان شاء الله يجيبه. بكد يجي بالصخل ويجي هو بس ما يبيع بالطريق. اجي اجي هلا هلا مقاتل انت والصخل. يا تعبني عمي من الاخير ولا اتعبك ولا هاي. بيش تريده؟ عمي شو التعب؟ هذا الصخل فوق المواصفات، حساسات ورا وقدام. حساساته وين بالله تبغى حساسات؟ افحص افحص شوف افحص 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 افحص. تعال دير من هناك. افحص والله ارفع لي رجله هاي. افحص. ايش بين عندك؟ هذا فحل. ايه وانا حبوبتي نسي ما جايبينه. حبيبي واذا كل شيء يصير، كل شيء يرهم. كل شيء يرهم؟ شنو اول ما تذبح الضحية؟ عمي ذابحين. عم هذا ايش قد سعره؟ حبيبي هذا الفحل بسعر سيارة. ايه بسعر سيارة؟ حساسات فوق المواصفات. زين ايش قد عمره هذا؟ عمره 3 سنوات. شو هذا ما يفيدنا اخوي، انا حبوبته صار لها 19 سنة من ميته. انت وين لاقى هالسالفة؟ يعني تريد نعطيك صخر عمره 19 سنة؟ شنو؟ شنو بعير هو؟ عم شو عادي؟ فلوس سيارة؟ فلوس سيارة. وهاي فلوس سيارة. شايف ألف خير. طينا الصخر هل نروح. تدللون. يلا ضياء. يلا ضياء كضه. هاي هي؟ هاي يا حبيبي بدون حساب روحوا. هاي ضياء كضه ايش بيك؟ يلا يلا. بالعافية. بين انت تحب حبوبتك. اقول لك عافية. يمكن طخيت الحساسات. لا لا عادي. عمي ذكروني بالكراعين بواتشي. ولك بالعافية. ولك صخل عمره 3 اشهر بهاي الكوم مال فلوس او لا. وانت المضمومات صيح صيح على فراقي يا يوم اظل هنا ابد ما اروح ابد ما اتحرك من هنا. اخ يا ابي. وجيت ويانا جبناها وجيت جبناها وجيت جبناها وجيت ويانا جبناها وجيت ويانا وجيت ويانا جبناها. اقول لك ابوي مخلي جهازي على المنبه؟ لا لا دق له منبه دق له. اصدر شغله ضياء. اقول لك لا تقعد ابوي خل هو يقعده، الضحية مالت امه. هو يحب امه. خاب شنو ما منبهك. شوي اقوى اقوى. ما ما تعال سوي له حركة. ولك شو اسوي له حركة؟ حركة صهيونية. ما يلا شيله شيله ذبه عليه. ابوي ما يحس. هذا مخليه صامت. ابوي ما يحس. بويه بويه اقعد بويه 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 اقعد بويه. ايش فيك بويه؟ بويه هاي ضحية ضحية جبناها لامك. ضحية لامك. شوف. حلمان لو شنو؟ ها لا ابوي، حقيقة شنو حلم؟ بويا هاي ضحية بسعر سيارتك هاي شنو؟ احنا ولدك بويا، تعتمد علينا منا وهيك. صخل هذا. انت نسيت امك بس احنا ما ننسى امك. هذا صخل. ايه يا ضحية. ضحية لمن؟ لامك. امي. ايه. امي ما تبي لها ذكر لمن؟ بويا شلون عرفت؟ بويا شلون عرفت ذكر انت؟ هاي تمشي بويا ما بالدين. بويا لا بالدين. هذول حساسات بويا، حساسات ذني. نقد اعطينا عنه. حساسات زين تراكي. هسه شنو بويا شلونه؟ كذا بيه لحمه شوفه زين. بويا شايل لحم؟ زين بس بعد يصير خطيه. بويا هذا مو طلي، مو اسمه، مو صخب. غزال. غزال؟ ايه. ايه هو هم غزال. شوف حتى قرون. شوف غزال بويا. بويا ذني حساسات ذني. كم حساسات ايش؟ عمي انتم بس قولوا لي، انا حتى هسه ما داخله بعقلي. منين جبتوا فلوس الصخب؟ جبناها منا ابويا. شنو؟ ذني منا. لقيناها هنا واخذناها. هو الرجال قال لنا هذا بسعر سيارة. قلنا له هو ابوي باع السيارة، احنا شلناها وانطيناها له كلها. مكافف. احنا ما صدقنا من قال بسعر سيارة، احنا قبل ماخذين منه. نوب طبنا على الوي ما لقيناه بس هذا. ينعم على الصوت رحنا له. كم الفلوس ماخذين منه مال السيارة؟ هي مال سيارتك. مال سيارتك. شفتوا كم ورقة مو؟ شنو ورقة؟ كلين. ابوي قال هذا الصخل بفلوس سيارة. بسعر سيارة، احنا سوينا شلنا الفلوس كلها وطيناها له. لك ادري يلعب بالنادي الستي، الصخل هذا مالتنا. شكو؟ 150، اخذوني لب الصخل. وين تلقى بالصخل هسه؟ شيلوا. ابوي شيلته. امشي. الله. امشي. دقيقة. شيلوا بالصخل امشي. امشي. اي ابوي اوقف. يلا. اخ. وانتم لا ليل ولا نهاري نهار، كم انت توب من كمان وكم فلوس سيارة تجيبوا لي بيها صخل. بويا كانت فلوسك ضامهن على امك، انت مغلس ما تسوي ضحية لامك. بويا لا سمعه. بويا اذا انت مو حنين احنا هناك. الله. اخ اخ تعبني. عم الصخل احترم نفسك. شنو عم الصخل؟ شنو عم؟ ترى مدك هنا انت وولدك. عمي دوقف بدي اعطيني مجال. عم الصخل انت بايع عليهم؟ اي هو بايع كذا هو. انا بيتي. قول رايد شيء. عمي بيش بايع لهم انت؟ بسعر سيارة طبعا. بسعر سيارة ليش عمي؟ هسه يدي يزود 10 20، عمي روح زود 100. عمي احترم نفسك، هذا صخل محترم. اولا بيه حساسات، شايف لك صخل بيه حساسات انت؟ لا ما شايف انا. اوقف ترى على كيفك، ما شايف ثاني. ايه هاي وحده، اثنين، لا حساسات ولا صخام، ادري بسعر سيارة. عمي انت اذا قارئ قران وبزمن ابو موسى ترى ذيك بقرة. الحمد لله والشكر. وهيك لون، هذا صخل. حبيبي انا بحترم واتفقنا، والقانون لا يحمي المغفلون، واحنا عندنا قانون حق المباع لا يرجع ولا يتبدل. عمي ذول فروخ زعاطيط. شنو زعاطيط ابوي؟ زعاطيط شنو زعاطيط؟ احنا كبار. يلا واحد لحيته ايش كبره. يلا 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 كم عمي سكتوا؟ يلا ما تراجع ابد ابد. عمي انا ها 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 ودك قلبينا. اشتكي اشتكي حبيبي ويا يا غبي. عيد ضحية وهاي ضحية. عمي روح روح حبيبي روح، يلا توكل توكل. عيون هاي مكان هذا انت تروح. يلا خذهم وروح، يلا حبيبي توكل. يلا عيوني يا فلوس السيارة راحت. اخذهم اخذهم، يلا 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 توكل. صخل مكانها من يكبر ذبحه. قلت لك حبيبي اذا شوية كراعين الباشا مالته وين ذبحه؟ ماخذ لك 150 ورقة وتتكلم. حتى اقرا الفاتحة اقرا الفاتحة. الله وياكم الله وياكم. 150 ورقة. بالسلامة بالسلامة بالسلامة. يلا يلا صخر. يلا ابشر ابشر. اخ يابا اخ اخ والله ابتلي انا. لين ضحية الحبوب. اخ اخ اخ. يا يابا شو اسوي لك؟ خاف اريد بس يلعب، شو اسوي له؟ حطه بوجه عفوت. طب على كيفك ويا الصخل؟ عوفه هو قاعد عوفه. ايه انهض يلا. لا عباس عباس شنو يضحك؟ عباس ايش على كيفك؟ انت لا تقعد ابوي، خلي قاعدة هو هذا منبه مخليه ينام. شو قاعد يا معود؟ حارب على كيفك ويا شبيك؟ قوم على كيفك. منبه منبه شوي شوي هنا. لا. لا تضحك. ما اكشف احنا.